كل ادم متيكل على المايك، مالك مو صوته حمودي سند الحلة. نجيب لكم هذا الطيز ابن الطيز، شخصية روني بن النجف. اسمعوا صوته يا عمري. ابوك لا بالباب لا بالكباب، اني شفتك اسمها رباب ادفع. اسمع يا عمري، شد باب وكباب. المهم يا عمري، سوى رد هنا علي الوليد، ما حاجيته، زرقته هنا. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، اجاني هو بواحد. هنا خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، تسع مايكات. نزل keyboard يا عمري، تسع مايكات ونزل keyboard. هنا يا عمري حقارة عادها مرتين. اسمعوا يا قلبي، ما تفتح البصمة يا عمري. هنا بصمتي وين هي؟ خرط الوليد، يقول اكمل لو لا. وين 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 وين؟ هنا يا عمر، هاي وين البصمة؟ هاي هنا، هاي حقار عادها مرتين. ايه فتحت. اللعب الحقارة شلون يصير؟ هنا قال حقارة. انا على ابوك لا بصوفة حقارة. هاي عمر قدامكم، وهاي الوليد خرط هنا. اختنجتها وعلي كان على المايك حمودي سند الهلا.